الفرعون الأسطورة، واحد من أعظم حكام مصر وأقوى الأباطرة في التاريخ، نابليون العالم القديم تحتمس الثالث. عايز تعرف هو وصل بجيشه لحد فين؟ هل هو فرعون خروج اليهود من مصر ولا لأ؟ تسمع عن حروبه وأسرار خططه الحربية؟ كل ده هتعرفه أكتر بعد ما تحضر قهوتك وصحصح معايا. ولو عجبك المحتوى اشترك في القناة واضغط لايك. أهلا بيك. لما توفى الملك تحتمس الثاني ساب العرش لابنه تحتمس الثالث، واللي ما كانش كمل 6 سنين، حتشبسوت، واللي هي عمته ومرات أبوه في نفس ذات الوقت، لأن أبوه وأخته متجوزين بعض كان عندهم عادي. عملت إيه بقى يا سيدي؟ خلت نفسها وصية على الملك تحتمس الثالث عشان صغير يعني وكده، وبعد 2 سنين نصبت نفسها ملكة للعرش وقعدت على الكرسي 20 سنة. ولما عمنا تحتمس الثالث بقى عنده يجي 27 سنة قال لها بالسلامة انتي وانا الملك بدل ابويا. في ال20 سنة اللي حتشبسوت كانت قاعدة على الكرسي، تحتمس الثالث ما كانش قاعد ساكت، لا، كان بيتدرب في ساحات المعارك في الأقصر. التدريبات دي ادته خبرة عسكرية كبيرة وخلت شخصيته قوية، والكل كان بيشهد له ان عنده شخصية خارقة وعبقرية عسكرية ملهاش مثيل. تحس انه كان بيثبت لنفسه قبل اللي حواليه انه الاحق بالعرش. عمنا تحتمس اول ما تولى الحكم ركز مع الجيش، خد عندك بقى، نظمه كويس وزوده بالفرسان والعربيات الحربية. وايه كمان؟ بيقولك في عهده المصريين القدماء صنعوا النبال والاسهم، واللي كانت نافذة وخارقة، وده بشهادة المؤرخين. ده التماثيل اللي اتعملت لتحتمس الثالث باين فيها قوي قد ايه كان مفتول العضلات، وباين عليه مقومات المناضل والقائد. نرجع تاني لحتشبسوت، بيقولك ان سياستها كانت سلمية مع مناطق النفوذ المصري زي فلسطين وسوريا والنوبة وغيره، وانها كان اخرها بتبعت حملات بحرية لبلاد بونت وسواحل لبنان، ودي حاجة معروفة ايام الفراعنة اسمها تبادل تجاري. لكن حروب لا ملهاش في القصة دي، فالسلمية بتاعتها دي خلت شوية محميات في سوريا والميتاني اتمردوا على حكم المصريين. لكن أول ما تحتمس الثالث استلم العرش قضى عليهم وأمن حدوده بالكامل. معلومة كده على الماشي، الملك بتاعنا قام لوحده ب16 حملة عسكرية على آسيا وفلسطين، وقدر يثبت نفوذه ويثبت نفوذ مصر لحد بلاد النوبة. نرجع لقصتنا تاني. رجالة سوريا مش يسكتوا بقى، لأ، طلع له أمير قادش في سوريا عامل حلف ضد مصر، ولامم أمراء البلاد الآسيوية في الشام بتاع يجي 23 جيش. تحتمس الثالث وقواته كانوا بيأمنوا الحدود المصرية قرب سينا، لكن تحتمس لما لقى كده قرر يروح بجيوشه الضخمة في أرضهم ويعمل معاهم الصح، وبالمرة أهو توسيع للإمبراطورية المصرية وتأمين للحدود ضد الأعداء. نتكلم شوية بقى عن معركة قادش. بيقولك تحتمس درب جنوده أفضل التدريبات، وقسم جيشه إلى قلب وجناحين، واستخدم تكتيكات عسكرية ومناورات محدش سمع عنها قبل كده، شغل فاخر جدا. وبنى القلاع والحصون، وبعدين خد جيشه وطلع من الأنطرة ومشي بيهم لحد ما وصل غزة، ومن غزة لجبل الكرمل. قعد هناك وعمل اجتماع مع ضباطه بعد ما عرف إن أمير قادش موجود في مدينة مجدو. أمير قادش كان جمع 230 أمير بالجيوش والعساكر بتاعتهم وحصنوا المدينة عشان يوقفوا تقدم تحتمس الثالث وجيشه. كان في 3 طرق قدام تحتمس عشان يوصل لمجده، 2 منهم هيلف حوالين جبل الكرمل، والتالت طريق ضيق وصعب ومحدش يتوقع انه يجي منه، بس هيوصله على طول لمجده. تحتمس بقى قرر يبهرهم كالعادة ويعمل مغامرة من أخطر مغامرات العالم القديم، وجالهم الطريق الضيق وقلب موازين المعركة. أعدائه اتفاجئوا لما شافوا الجنود المصريين شايلين الأسلحة والمعدات الحربية، لا وإيه ده، فكوا العربيات الحربية من الأحصنة وشالوها على كتفهم، وقسموا نفسهم مجموعات صغيرة عشان يعرفوا يعدوها. طبعا جنود الأعداء كانوا قاعدين على نهاية الطريقين التانيين وفاكرين ان المصريين هيجوا من اي واحد فيهم. في فجر اليوم اللي بعده تحتمس امر جنوده يركبوا العربيات الحربية تاني ويستعدوا عشان يعملوا للاعداء مفاجأة، وقسم الجيش على شكل نص دايرة،
وتحتمس في المقدمة، وهوب هجموا عليهم. طبعا اتفاجئوا لما لقوا المصريين قدامهم، وهربوا من الحرب وسابوا العربيات الكبيرة بتاعتهم ومعسكراتهم اللي كانت مليانة غنائم، ودخلوا المدينة المحصنة. طبعا لو جيشنا ما كانش اتلهى لم الغنائم، كان زمانهم قضوا على كل جيوش الأعداء وحققوا النصر الكامل. اضطر تحتمس الثالث بعد كده انه يحاصر مجده 7 شهور لحد ما استسلم الأمراء، وبعتوا عيالهم شايلين الأسلحة يسلموها للملك تحتمس الثالث. استسلموا يعني. تعال نشوف المؤرخين كانوا بيقولوا ايه على تحتمس الثالث. المؤرخين بتأكد في النصوص القديمة قوة مصر في عصر تحتمس الثالث، وقالوا لا توجد قوة في الأرض تستطيع أن تواجه الجيش المصري بقيادة الفرعون العظيم تحتمس الثالث. نرجع لقصتنا تاني. رجع الجيش المصري والملك تحتمس الثالث لمصر ومعاهم شوية أمراء علشان يعيشوا في مصر ويكونوا تحت عينيه، وكمان عشان ما يتجرؤوش إنهم يتمردوا عليه مرة تانية. كمان اهتم تحتمس الثالث ان يعمل اسطول بحري، وقدر يسيطر على جزر كتير في البحر المتوسط زي قبرص، وكمان نفوذه وصل لحد ساحل فينيقيا اللي هي دلوقتي سواحل لبنان وفلسطين. ومصر بقت اول واقدم امبراطورية في التاريخ، من اعلى الفرات في الشمال لحد الشلال الرابع على نهر النيل في الجنوب. وعاش المصريين في قمة المجد والقوة. اول امبراطور في التاريخ، ابو الامبراطوريات، ونابليون الشرق، كل دي ألقاب قالها المؤرخين على تحتمس الثالث، واعتبروه من العبقريات الفذة في تاريخ العسكرية على مر العصور. ده خططه العسكرية لسه بتدرس في الكليات والمعاهد العسكرية في العالم كله، وهو أول واحد قسم الجيش لقلب وجناحين. ده الإمبراطورية البريطانية بجلالة قدرها استعانت بخطته في معاركها، زي حربها ضد الدولة العثمانية في الحرب العالمية الأولى. وسياسته الحكيمة دي ليها تأثير كبير قوي إن الإمبراطورية المصرية فضلت متماسكة لمدة قرن من الزمان. وطبعا الثقافة المصرية انتشرت جدا. اتعمل نصب تذكاري لتحتمس غرب الفرات في الجزيرة السورية، متسجل فيه الحملات اللي قام بيها، حاجة كده للتاريخ. مكتوب عليه إن المواجهات بتاعت معركة مجده كانت سنة 1446 قبل الميلاد، وإن الجيشين اتقابلوا والحرب قامت في غرب حلب. ما كانش سهل على الجيش المصري التحكم في المناطق كلها، عشان كده حط حاميات عسكرية في شوية مدن زي جبيل. بس ده ما منعش إن كان في ثورات بتقوم في بعض المدن، وإن الفترة دي كان في زيادة للنفوذ الميتاني، وتحالف مع الدولة البابلية وانضم ليهم أشور وأغاريق. بعد كده بدأت العلاقات الميتانية المصرية تتحسن، وده في آخر عصر تحتمس الثالث، وفضلت العلاقات بينهم كويسة، وملوك مصر اتجوزوا من بنات أمراء سوريا، وفي رسائل متبادلة بينهم بتأكد الكلام ده موجودة في تل العمارنة. ولأنهم كانوا عارفين إن المصريين شاطرين قوي في الطب وطرق العلاج، فكانوا بيستنجدوا بفرعون مصر يبعت لهم الأطباء يعالجوهم ويعالجوا زوجاتهم. نتكلم بقى شوية عن براعته السياسية. تحتمس الثالث بعت وجاب أبناء أمراء الأقاليم الآسيوية لطيبة، واللي هي عاصمة مصر في الوقت ده، عشان يتعلموا في مدارسنا العادات والتقاليد المصرية ويتثقفوا بالثقافة المصرية، وكده يغرس فيهم حب مصر، فلما يرجعوا بلادهم ويتولوا الحكم يبقوا من أتباعه المخلصين، فما يفكروش في يوم من الأيام إنهم يحاربوا مصر. مش سهلين احنا برضو. بالنسبة بقى لقصة إن تحتمس الثالث هو الفرعون اللي في عهده طلع اليهود من مصر، المؤرخين شككوا في الكلام ده، وده لأن في فقرة في التوراة بتقول إن الملك سليمان بنى بيت الرب سنة 480 من خروج بني إسرائيل من مصر، ودي السنة الرابعة لحكمه، وده معناه نهاية حكم تحتمس الثالث. يعني ده طلع تخمين بس، لأن الكتب بتقول إن الملك سليمان حكم فلسطين من سنة 970 لسنة 928 قبل الميلاد. اسمع بقى العجائب والتحف المعمارية اللي عملها تحتمس الثالث. بنى معابد كتير في طيبة، منها واحد جنب معبد حتشبسوت في الدير البحري، وبنى البوابتين الستة والسبعة، وبنى قاعة الاحتفالات اللي في معبد الكرنك، وكمل بنى معبد حابو اللي بدأته حتشبسوت، وبنى معبد الإله بتاح في منف. المعبد ده فيه 3 حجرات، الأولى لبتاح، والتانية حتحور، والتالتة للإلهة سخمت مرات الإله بتاح.
وتمثالها كان براس لبؤة وفوقه قرص الشمس، وليه معبد في أمد وسمنة، وكمان بنى معبد في ألفانتين للآلهة ساتت، وليه آثار في كومومبو وإدفو وعين شمس وأرمنت، وبناله على الأقل 7 مسلات أغلبهم مش موجود في مصر، زي المسلة اللي موجودة في لندن والمعروفة باسم إبرة كليوباترا، وهي واحدة من المسلتين اللي بناهم تحتمس الثالث قدام معبد الشمس بهليوبلس، ونقلهم مهندس إغريقي الإسكندرية عشان يحطهم قدام معبد. المسلة دي بعد كده وقعت في القرن ال14، وقالوا إن محمد علي باشا اداها هدية لبريطانيا سنة 1831، بس فضلت واقعة على الأرض مدة طويلة لأنهم مش عارفين ينقلوها، وما وصلتش لندن غير سنة 1878 لما شال تكاليف نقلها السير ويلسون وعمل لها سفينة مخصوص عشان تنقلها، وكانت السفينة هتغرق في خليج بسكاي بس أنقذوا المسلة. معلومة برضو ليك، المسلة دي اتصابت بغدوش من القنابل اللي في الحرب العالمية التانية. وفي مسلة كمان موجودة في اسطنبول، وهي واحدة من المسلتين اللي بناهم تحتمس في معبد الكرنك ونقلها الإمبراطور سيودورس بعد كده. وأحب أعرف حضرتك إن المسلة الموجودة دلوقتي هي الجزء اللي فوق بس من المسلة الحقيقية، واللي هي أطول بكتير من كل المسلات الموجودة حاليا. في مسلة كمان في نيويورك كان بناها تحتمس قدام معبد الشمس، المسلة دي هي ومسلة لندن توأم. تحتمس في أواخر أيامه بنى مسلة قدام معبد الكرنك بس توفى قبل ما يكملها، وفضلت مكانها 35 سنة لحد ما جه تحتمس الرابع وكمل بناها. بعد كده كمل الملك قسطنطين نقلها لإسكندرية، ومن اسكندرية لبيزنطة العاصمة الجديدة ليه، بس فشل في نقلها لأن وزنها 455 طن، وفضلت مكانها 27 سنة لحد لما نقلها ابنه قسطنطينيوس لروما واتحطت في ميدان ماكسيماس. وسنة 1587 ميلادية لقوها مكسورة ل3 حتت ورمموها بعد ما أمر بكده البابا سكتس الخامس، وحاليا موجودة في ميدان اللاتريان. من الآخر كده تحتمس الثالث بنى أقدم إمبراطورية في التاريخ، وصلت حدود مصر لنهر الفرات وسوريا في الشرق والليبيا في الغرب والسواحل فينيقيا وقبرص في الشمال لمنابع النيل في الجنوب لحد الشلال الرابع. ولأن الإمبراطورية كانت كبيرة وواسعة وفيها جنسيات كتيرة، كل إقليم كان ليه حكم ذاتي تابع للعرش، وده بالإضافة لأن تحتمس كان بيختار حكام الأقاليم من الكفاءات العالية. مات تحتمس عنده 82 سنة بعد ما حكم مصر 54 سنة، وده موجود في نص امنمحات من العام الأول حتى العام 54 في الشهر الثالث من فصل الشتاء، اليوم الأخير من عهد فخامة الملك تحتمس الثالث ملك دولة مصر الشمالية ومصر الجنوبية. وقال تاريخ مصر إنه أكتر ملك بكى عليه المصريين، وعملوا له مراسم الحداد والدفن الملكية واللي مشى فيها كل المصريين، وهي أضخم جنازة في التاريخ القديم، واتدفن في مقبرة بوادي الملوك، المقبرة رقم 34، واللي كان بناها لنفسه قبل ما يموت، وهو أول ملك بنى مقبرة لنفسه في وادي الملوك. تعال بقى أقولك أشهر مقولاته لوزيره الشهير رخمي رع: لا يرضى الرب بالتحيز والفساد، كن يقظا في منصب الوزير، عماد الأرض كلها، فليس للوزير أن يستعبد الناس، استمع للشاكي من الجنوب والدلتا وأي بقعة، تصرف بالعدل فالمحاباة يمقتها الرب، كن عادلا مع من تعرفه ومن لا تعرفه. واشوفك يا صاحبي في الفيديو اللي جاي، وعايزك تبقى متأكد طبعا انه هيبقى احلى من اللي فات. ولو عجبك المحتوى اللي بنقدمه اشترك في القناة واضغط لايك، وشاركني برأيك في الكومنتات، ولو في موضوع عايزني اتكلم فيه قولهولي يا ريت. وسلام.